المدرسة عبد الرحمن مزيان يقول غوشبواتنا 1953 ديت موتنس قناة بورد غيدا غيغراتي غرينس تمجواروت غيدا غفولي زري تنزيدنس انشانات غيغرا الطاس ندليسنا أمشينا على الصفوفها أمشينا جات نجمع عند السكان قبل الاستعمار. من بعد الاستعمار جات قاعد العرش ولكن يومي خوا جا مزيان جات ثقة زي غادي يسمح الحال تصبت دليتين غير مئات الكتب حضرنا مئات دروس من أمشينا قد غامان السن كلشي يوزس ودي بوسطع ولا تيسن شراوية نشي خيبتي قاعدتي غادي يفوش قد ديري تستفرغ بزاف وكمشانا واخا حتى توظف جات تصدق دريت ماس عبد الرحمن مزيان يجي نورغاز الشام تما قوتنا غوبريد تغرينس على ماس اللي غاكيغا اسلماد نتوكلايت تا فرانسيس من الاستقلال جات قاعده مزيده هو غير مدرسه بوا اللي عازم محمد الخامس ومن كبر غير هذه الاعداديين شويه الاعداديين شويه غير الثانويين ديجا السميه راح تعليم ابتدائي خدمه بيجي مده ركني وفا تكوين الاساتذه تخرجت استاذ الصيف الثاني ولكن مع تكوين الاساتذه اجازه الادب الفرنسي زي جامعه محمد بن الله دي فاس خدمه كاستاذ بزاف المناطق ديال المغرب. السلمات عبد الرحمن يعيش تمزيدنس غيزماز الاستعمار فرنسا يتمورتنس ميادات يوجان ديسفا غطاس نيليس نسوكلايت فرانسيس سوارنين فتودرت الناس. ومن جهه الصغاريغ عجبني الكتابه شقيقه تعريف ولكن بعض الاخوان شجعني ديال الاصدارات كاينو اللي يشجعني يسكر الكتابه هو تيخدم يطبع لي كندا ولا مزيان يجيني طبع صغاري ديال القصر الكبير يجيني نكتب عني دي فرنسا غالي بزاف الكتابات تقرا الشعر جات لي بعض لي سكيتش باللغه الفرنسيه وشي القصص وري غير من الرومون ولكن وري بزاف قصص قصيره اغلبيه مستوحات ديال الحياه ديالو الشخصيه ومستوحات زي بعد وزي المعيشه من يعيش قبل الاستعمار ومن بعد الاستعمار. يمدوكار عبد الرحمن اللي ديغرا اللي ديزريتو درتنس اروكان شو الذي تني الكينا ارتقاوارنا اردكتين اختي اللي زرينينا. سي عبد الرحمن يغرى مزيان يكافح في السنين نقرا غير شاويا كيقعد مسكين شاويا الخيضة نارا البواد وديليا من العطل كيخدم التجاري السجادي سنة المقبلة غير يغري يكافح وشاغي الصورة المعتاد مليح مغراديني دي السبعينات جا غير كيتسن مش دور غاضع في المدرسة نتا يكمل يا صب العالمين البركة ورضا الوالدين. Aux confins de l'espoir, j'ai incendié mes larmes, j'ai brisé les fers et les joues de l'innocence pour braver les messieurs et leurs lois et leurs armes. J'erre, ivre de douleur au fond de l'inconscience. Bon maître, vous, sans doute, vous pourriez me comprendre face à mes folies.